بسم الله الرحمن الرحيم. احنا اليوم كنا في ندوة الأخ محمد الدلال في ديوان الدلال الكرام، ندوة مشتركة قامتها الحركة الدستورية الإسلامية مع شباب 626 للتضامن مع المعتقلين والمسحوبة جناسيهم. بصراحة بعد الإجراءات الأخيرة من الحكومة في قضية التعسف مع سالم الدوسري وكذلك التعسف مع عمر العريمان، شفنا ردة فعل الشعبية اليوم في الحضور اللي افتقدناه في الندوات السابقة. حضور اليوم مبشر جدا في عودة حراك قوي، وهي رسالة من الشعب الكويتي أننا لن نقبل بهذه الإجراءات. صحيح أن الحراك لم يكن نفس الحراك في السابق، لكن احنا واثقين أن احنا إلى هذه اللحظة لم نرفع العلم الأبيض. نحن مستمرين لمكافحة هذه الإجراءات التعسفية اللي قاعد تمارسها السلطة، وبإذن الله عندنا في حركة العمل الشعبي في 18/4 القادم وقفة تضامنية بمناسبة مرور عام على اعتقال الأمين العام لحركة العمل الشعبي مسلم محمد البراك، وكذلك للتضامن مع جميع سجناء الراي والمسحوبة جناسيهم. وبإذن الله يعني الإخوان في حشد قاعد يعدون العدة لفعالية كبرى سوف تستقطب جميع فئات المجتمع الكويتي، وهي من جملة الفعاليات اللي يقيمها الحراك. واحنا باذن الله نعتقد ان الظلم لن يدوم، وباذن الله سيكون الغلبه للشعب الكويتي، ونتمنى باذن الله ان تعود الجناسي التي سحبت ويطلق سراح جميع المساجين، وتعود الكويت كما كانت وافضل. شكرا.